يعني صراحة يعني أول ما أجى ببالي أنه تجديد العهد لصاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. يعني جبالي فد شيء انه احنا مجرد انشودة نجي هيك، يعني اذا صار الظهور يعني ما اذا اعرف، صار الظهور هم ما اعرف شلون حنجي. حاب نتخيل هاي. تخيلتها هو اني من دا اتحضر يعني للجيه، يعني فد شيء كلش حرك احساسنا يعني. اجل الله تعالى فرجه الشريف. اكو موضوع روحي بهذا الموضوع. بالضبط، اكو فد شيء غريب بهاي الانشوده، يعني حركت كل العالم. ويعني ما اعرف، نداء للعالم اجمع، يعني بانه ينادون بالظهور، بتعجيل الظهور، مساعدة صاحب العصر والزمان على الظهور، مساندته، الكون من انصاره ان شاء الله. عجل الله تعالى فرج محمد وال محمد.